3 points مهمين برشا بعد une défaite. ديما c'est toujours important باش تعاود تدخل ال cycle تاع des victoires. C'était pas évident معناتها match préparé, match معناتها تطاوين, un match qui s'annonce sur papier un match ساهل, لكن un match très compliqué. يلزمك تدخل و ترد بالك لتقبل بونتو, تحاول تماركي le plus vite possible, chose qui n'a pas été faite. معناتها ضيعنا برشا من الاول و le pire زدنا كلينا بونتو sur une faute نتاع déséquilibre ما خدمناهاش كيما يلزم نخدموها. على كل, ce qui est bien ان اول مره السنه في ال saison نبداو متاخرين في النتيجه ونرجعوا. معناتها هذا c'est déjà un très bon point. بعد تقعد اللي l'équipe a travaillé بنفس l'état d'esprit وبنفس الخدمه ونفس le jeu, en étant معناتها match nul au début ومن بعد en étant معناتها خاسرين واحد بلاش وفي ال nul وفي الربح. من بعد لعب قعدنا نلعبوا معناتها بنفس la manière de jeu. هذاك الحاجه المهمه برشا والباهيه في l'équipe، خاطر حتى من الجمعه اللي فاتت مع المنستير, même si on était mené, لعبنا le football اللي يلزمنا نلعبوه, donc on n'a pas paniqué، لعبنا. Bon، الجمعه اللي فاتت ما نجحناش، الجمعه هذه نجحنا، الحمد لله، tant mieux pour nous. 3 points مهمين برشا. تغييرات بعد تغييرات، رينا الملعب التونسي، رينا فريق اخر سجل. صحيح، اليوم نجحنا في الاولاد اللي دخلوا، عطاو un plus معناتها de valeur و un plus direct presque، معناتها les deux passes décisives من عند وائل. في الوسط زاد لعبنا مليح، قديد عمل دخله باهيه، الصعفي كيف كيف وترى. Donc دخلوا الاولاد اليوم عملوا une bonne entrée، وهذاك l'effectif نتاعنا كما قلت قبل، لو عندنا 18 19 20 ملاعبي قراب ياسر لبعضهم، كل واحد capable باش يلعب à tout moment، وان شاء الله كل واحد تجيه فرصته يعطي le maximum وياخذ le maximum. Tant mieux pour lui. معناتها هو قاعد يجتهد، ياخذ في معناتها يعمل في برشا حاجات sur le terrain. ما كانتش عنده réussite في الماتشات اللي فاتوا، لكن ثقتنا فيه كبيره، ثقته هو في نفسه اكيد كبيره. C'est un joueur cadre في l'équipe. Tant mieux pour nous, tant mieux pour lui. بعد الماتش جمهور ستاد كان زاري معلم، زاري معلم، اكيد سمعت كيفاش ال ambiance اللي ديما قبل جمهور ستاد تحسنت برشا، مش تحسنت، هي باهيه على الحمد لله، tant mieux pour nous، ان شاء الله معناتها. هلا غالب معناها قبلنا بونتو على سوء تمركز. L'essentiel معناها رجعنا حطينا كوره لوطا ورجعنا نلعبوا في اللعب نتاعنا نتاع ستاد. معناها نحن كي نلعبوا لعبنا معناها حتى jamais توقفنا في تونس. L'essentiel حتى deuxième mi-temps كي دخلنا bien معناها مركزين وكل شيء، رجعنا في الطرح، مركينا الاول والثاني باش خلونا نلعبوا مرتاحين، كملنا الثالث باش ارتحنا جمله وتهنينا على المباراه. تو l'essentiel معناها ال 3 points يخلونا نخدموا مرتاحين، نحضر الماتش الجاي، ماتش سليمان زاد باش يكون ماتش صعيب ماهوش ماتش سهل. لازمنا نحضروا comme il faut، و l'essentiel ديما 3 points وال compteur ديما يماركي. الفرحه مشيتوا تجريوا الناس كل مير كان جمعه صعيبه تعديت عليه، اللي برشا مسؤولية. صحيح والله جمعة صعيبة معناها مع خسارة مع المستير، معناها ما كناش نستحقوا نخسروا مع المستير. معناها هاك شفت حتى البونتو كيفاش تماركة نتاع المستير. كنا حتى contre المستير معناها كنا حاطين كرة لوطا ولعبنا لعبنا وخلقنا des occasions. هلا غالب ما وفقناش ربي باش نماركيو. الحمد لله ربي، معناها ال compteur ديما ماركي، l'essentiel ال compteur ديما ماركي، وتو presque الملعب التونسي متصدر، الحمد لله ربي. معناها نزيد نركزوا على ماتش سليمان اللي هو très important، معناها قبل ال trêve لازمنا نركزوا بالباهي ونروحوا ب 3 points من سليمان ان شاء الله. هذه بطولة لقب الشرفي بطل الخريف للستاد، يظهر لي معنويا يساعد برشا الفريق. صحيح، معناها معنويا يساعد ويساعد جوارات الكل ويساعد حتى staff ويساعد حتى الهيئه المديره، معناها باش تخلينا نخدموا مرتاحين ومركزين على قادم الجولات ان شاء الله. Pour la victoire, je pense que c'est un bon match pour vous, hein. Ouais, un bon match pour toute l'équipe. C'est vrai, je marque après un temps sans marquer de but. Aujourd'hui, je suis content et aussi très content pour Bilal qui ouvre son compteur but. C'est un joueur qui nous faisait beaucoup de passes. Aujourd'hui, je suis aussi content pour lui. Et on revient aussi au même point avec Monastir. La suite va être meilleure, Inch'Allah. Cette saison, meilleur buteur, ça vous concerne un peu? Meilleur buteur, bon, moi personnellement, je me suis fixé des objectifs. Je ne vise pas trop le titre de meilleur buteur. Au moment où j'ai commencé à mettre ça dans la tête, je me suis mis une petite pression. Donc là, j'essaye de jouer comme il faut. Et aujourd'hui, j'ai défendu le but, les deux buts sont arrivés et on va continuer pour la suite. Votre futur avec le club, est-ce que vous allez continuer à jouer? J'ai un contrat jusqu'au mois de juin. Je me concentre sur les matchs. Et après la suite, il n'y a que Dieu qui connaît. Donc je suis pour le moment avec le Stade tunisien. Tout dépendra aussi du bureau et de la situation de l'équipe. Mais je me sens bien, je vais continuer mon travail, إن شاء الله. صحيح، بدينا المقابلة كما يلزم امام منافس محترم على ارضية ميدانه. دخلنا مركزين، الاولاد عطوا ادوا كما يلزم، لكن الشوط الثاني ما كانش كما الشوط الاول، خاصة من ناحية الجاهزيه البدنية والا التركيز، والاصابات هي اللي اثرت علينا في الشوط الثاني، اللي ما خلتناش ناخذ خيارات كبيره. اهداف كانت قاسية اثر اخطاء فرديه. تحملنا الهزيمة القاسية هذه. تعرف، في الهدف الاول سوء تمركز خلانا قبلنا هدف في وقت صعيب مباشرة، واحنا عندنا لاعب مصاب خارج ميدان قبلنا الهدف الثاني. صار relâchement الملاعبية، حاولنا ان نرجع في المقابلة، خلقنا بعض الفرص، لكن الملعب التونسي عرف كيفاش يستغل المقابلة هذه. مبروك عليهم 3 نقاط وحظ اوفر. صحيح، سي غازي معنا في المجموعة، هو اللي حضرنا المقابلة كما يلزم كإطار فني كامل. فما إشكال إداري، الشيء هذا اللي يخليه هو يكون في المدارج. نجم نقولوا لفريق اتحاد تطاوين تراجع معناها في وقت مبكر جدا للخلف، وخلى فريق ملعب تونسي هو اللي يضغط، واعتقد انه الضغط كبير لازم يولد اخطاء. صحيح، هي الملعب التونسي ضغط علينا في مناطقنا. كنا معتمدين التكتل الدفاعي والاعتماد على الاسلوب الهجومي في التنقلات السريعه. نجحنا في الشوط الاول، لكن الشوط الثاني الاخطاء نتاعنا هي اللي خلتنا نقبلوا 3 اهداف. الملاعبيه قدموا مجهود محترم، لكن النتيجة قاسية عليهم. ان شاء الله نتفاداوه في قادم الايام. الفريق لازم تدعيمات، لازم انتدابات في اقرب وقت باش الفريق يعرف اكثر نجاعه.